بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم. سبحانك يا مالك تعاليت يا مالك. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار. سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر. سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ. سبحانك يا مصور تعاليت يا مقدر. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي. سبحانك يا وهاب تعاليت يا رزاق. يا جليل يا الله يا كريم يا الله. يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله. يا الله يا جليل يا الله يا جليل. يا الله يا كريم يا الله يا كريم. يا الله يا رقيب يا الله يا رقيب. يا الله يا مجيب يا الله يا مجيب. يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب. يا مجيب يا كريم يا رقيب يا جليل. اللهم يا من هو يكفي عن جميع خلقه. يا أحد يا من لا آخر له إن قطع الرجاء إلا منك وغابت الأمال إلا فيك وسدت الطرائق إلا عليك يا غياث المستغيثين. أغثني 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 أغثني. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم. سبحانك يا مالك تعاليت يا مالك. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار. سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر. سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ. سبحانك يا مصور تعاليت يا مقدر.
مقدر سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي سبحانك يا وهاب تعاليت يا رزاق يا جليل يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا الله يا جليل يا الله يا جليل يا الله يا كريم يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا مجيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا مجيب يا كريم يا رقيب يا جليل اللهم يا من هو يكفي عن جميع خلقه يا أحد يا من لا آخر له إن قطع الرجاء إلا منك وغابت الأمال إلا فيك وسدت الطرائق إلا عليك يا غياث المستغيثين أغثني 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 سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم سبحانك يا مالك تعاليت يا مالك سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ سبحانك يا مصور تعاليت يا مقدر سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي سبحانك يا وهاب تعاليت يا رزاق يا جليل يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا الله يا جليل يا الله يا جليل يا الله يا كريم يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا رقيب
جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا مجيب يا كريم يا رقيب يا جليل. اللهم يا من هو يكفي عن جميع خلقه، يا أحد يا من لا آخر له إن قطع الرجاء إلا منك، وغابت الأمال إلا فيك، وسدت الطرائق إلا عليك يا غياث المستغيثين. أغثني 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 أغثني